بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي مشاهدي قناة المنقذ العالمي، ومع هذه الحلقة الخاصة التي نتعرض فيها إلى بعض الاتهامات التي صدرت من قبل البعض تجاه الدعوة اليمانية المباركة وصاحبها السيد أحمد الحسن يماني آل محمد صلوات الله وسلامه عليه. سنين طويلة وداعي الله بين الناس، وقد أرسل من قبل أبيه الإمام المهدي محتجا على الناس بقانون الله تبارك وتعالى في معرفة خلفائه. احتج على الناس بما قاله وذكره محمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. احتج على الناس بإحكامه لمتشابه الكتب السماوية وما ورد فيها على مستوى العقيدة وعلى مستوى كافة التفاصيل التي ضمها دين الله تبارك وتعالى، سواء في القرآن الكريم أو في التوراة أو في الإنجيل. داعي الله لم يكتفي بهذا، بل احتج على الناس بما أنزله لهم من علمه صلوات الله وسلامه عليه، الذي أحكم فيه ما تشابه على أتباع الرسالات السماوية، وسطر ذلك العلم في مجموعة كبيرة من الإصدارات التي ضمتها المواقع الرسمية للدعوة اليمانية المباركة. احتج على الناس بملكوت الله تبارك وتعالى وآلاف الرؤى الصادقة التي شهد فيها محمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وسائر خلفاء الله في أرضه له ولحقه، وكل واحد من خلفاء الله لا يتمثل به الشيطان، كما ورد عن محمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. احتج على الناس بسيرته وخلقه التي عرفه بها جميع من عرفه من أهل العراق، سواء في مدينة البصرة مسقط رأسه أو في مدينة النجف التي قضى فيها سنين من عمره المبارك صلوات الله وسلامه عليه. ولكن على أي حال، ورغم كل هذه السنين، وبدل أن يتعظ من يدعي الولاء لمحمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليه، بدل أن يبحث ويدقق في صاحب هذه الدعوة وفي علومه وفي أدلته، بدل ذلك آثروا الجحود وآثروا فقط الاتهام والاستهزاء والسخرية، لا لشيء إلا لأن الأمر لا يروق لهم. لا شك ولا يختلف معي أحد في أننا نعيش إرهاصات الظهور المقدس، وهذا لا يقوله فقط أنصار الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه، بل يقوله كل من يعتقد بمحمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين.
ما يجري اليوم من تهديد لشيعة العراق، وأن هناك حركة سفيانية خبيثة تستهدفهم وتستهدف مقدساتهم وتستهدف دمائهم أو دماءهم، كل ذلك قد ذكروه آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبينوا أن السفياني المنطقة التي يتحرك فيها أين، أفعاله ماذا يفعل، وكيف أنه يقطع بالمناشير، كيف أنه يستهدف كل من اسمه علي أو محمد أو فاطمة أو ما يمت إلى أسماء أهل البيت بصلة صلوات الله وسلامه عليهم، كيف أنه يهدد باقتحام النجف وكربلاء وسائر المناطق المقدسة والمراقد المقدسة، كل ذلك يعلمه الجميع، حتى أنه صدر من وكلاء لمرجعيات شيعية كبيرة في النجف وكربلاء، والجميع مطلع على هذه الحقائق. بدل أن يلتفت شيعة آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم إلى صاحب الراية المهدوية المباركة، وقد بين آل محمد اللا سفياني بلا يماني، يعني لا تكون راية أهل الباطل فقط هي المرفوعة، وأن سليل الأدعياء هو من يرفع رايته، بل لا يرفع رايته ولا يبتدئ بدعوته إلا وقد ابتدأ سليل العترة الطاهرة بدعوته أيضا، وقد ورد بالروايات أنهم يستبقون كفرسي رهان، من ها هنا سليل العترة الطاهرة اليماني الموعود، ومن ها هنا سليل الأدعياء وهو السفياني أيضا الموعود، لأن كلا الطرفين أو كلا الرايتين سينضم لها بالنتيجة، من شاء أن ينضم أو من شاء أن يختار، وكل إنسان على نفسه بصيرة، ولم يجعل الله سبحانه في دار الامتحان مساحة لجبر ابن آدم أبدا، بل جعل الاختيار بيده حتى يثاب من يثاب أو من يكتب الله له الثواب بفعل إخلاصه وبجهده وبحسن اختياره، ويعاقب من يسوء الاختيار، ومن يلتحق بركب الأدعياء أيضا بسوء اختياره. وهذا ما أوضحه السيد أحمد الحسن صلوات الله وسلامه عليه، إذ في يوم 22 من شهر مايو الماضي من هذا العام كان قد أنزل من على صفحته المباركة وذكر بما أنزله في عام 2012، فقال: أكرر دعوتي مرة أخرى وأوجهها للمسلمين في كل مكان، وبالخصوص في العراق، للالتفاف حول راية الحق المهدوية، لمواجهة ذباحي القاعدة السفيانيين الذين تجمعوا في سوريا وبدعم من الحكومة الأمريكية وأذنابها، ويعتبرون العراق خطوتهم الثانية. كان هذا في تاريخ 16/12 من عام 2012 هجري، يعني قبل أكثر من 2.5 سنين. وعلى هذا الأساس خاطب السيد أحمد الحسن المسؤولين في الحكومة العراقية، خاطبهم وعرض التنسيق بينهم وبين أنصار الإمام المهدي، وتحديدا مكتبه المبارك في النجف الأشرف، من أجل دفع هذه الزمرة الخبيثة ودفع شرورها ونياتها الخبيثة، التي إذا ما تحققت لا سامح الله فلا يبقى شيء مقدس في العراق، نستجير بالله. حتى أنه قال لست هنا في خطابه، لست هنا أريد أن أوجه نقدا، يقصد بالنسبة للجهات المسؤولة، وإنما الوضع في غاية الخطورة، ولا يسمح بالكلام ولا يسمح بالكلام الكثير، خطورة الوضع لا تسمح بهذا، وإنما يتطلب منا ومن غيرنا التضحية للحفاظ على المقدسات والأرض والعرض. ثم يقول: فما أريد قوله اليوم ولإقامة الحجة أن الوضع خطير جدا بعد أن سيطرت تنظيمات وهابية على الأنبار في العراق وتدمر في سوريا، وبدأت تتقدم باتجاه بغداد، وأن الوقت ليس بصالح بغداد وكربلاء والنجف. هذا شيء من بيانه في 22 من مايو عام 2015. ثم بعد ذلك أيضا ذكر وبين أننا مضطرون لتأسيس سرايا القائم صلوات الله وسلامه عليه،
وبين الهدف من تأسيس هذه السرايا، وأنها أبدا لا تستهدف أحد، فقط تستهدف ذباحي القاعدة السفيانيين أخزاهم الله. حتى أنه لما ذكر بعض التوجيهات لأنصاره وأمرهم بالحفاظ على عباداتهم وعلى صلواتهم، أمرهم بالالتزام وعدم رفع أي مظاهر مسلحة بخلاف ما توجه به الجهات الأمنية في دولة العراق أو في حكومة العراق. ثم أوصاهم أيضا بالاستعداد والتدريب النفسي والبدني والروحي من أجل الاستعداد لمجابهة هؤلاء السفيانيين الأرجاس. إذن سرايا القائم التي شكلها قائم آل محمد صلوات الله وسلامه عليه يقول: أسست لهدف قد أعلنته بجلاء ووضوح، وهو حماية مقدساتنا وأعراضنا وبلدنا من غزو ما يسمى بداعش الذي اجتاح بلدنا، وليس لنا هدف أو رغبة بأي مواجهة أو تسبب بأذى للشرطة العراقية أو الجيش، بل على العكس فإن عدونا وعدوكم واحد، وهم هؤلاء السفيانيون الذين اجتاحوا بلادنا ويريدون تدنيس مقدساتنا. وأيضا قال: أرجو أيضا أن يطمئن الأخوة السنة في العراق وغيرهم أن سرايا القائم لا تهدف إلا للدفاع عن العراق ومقدساته، وليست موجهة ضد أي أحد في العراق غير هؤلاء الوهابيين السفيانيين الذين غزوا بلادنا ويهددون بهدم مقدساتنا. إذن واضح أنت هدفك يا ابن رسول الله، ورغم كثرة الجراح وما عانيته من الأمة، إلا أن قلبك الكبير يتعالى عن كل ما لاقيت ولاقى أنصارك، وتطرح هذه الدعوة المباركة وتجعل من السفيانيين الأرجاس هدفا ممكن أن نضع أيدينا بأيدي إخوتنا من سرايا السلام أو من الفصائل المقاومة العراقية الموجودة كالفصائل التي يترأسها الشيخ قيس الخزعلي أو الأستاذ هادي العامري أو باقي فصائل العراقيين الذين يقفون الآن قبال السفياني الرجس وأتباعه اللقطاء. الهدف أعلنه بوضوح السيد أحمد الحسن، ولكن بكل أسف بعد تشكيل هذه السرايا بفترة بسيطة، رغم خطورة المرحلة التي يستشعرها السيد أحمد الحسن كما أوضحتها في شيء من بياناته، ويستشعرها أنصاره ويستشعرها الخيرون الذين اعترفوا وأمام الفضائيات أن ما يجري اليوم هو حركة سفيانية قذرة للنيل من مقدسات العراق ومن أعراضنا ومن بلادنا ومن أرضنا. خرج علينا السيد حسن نصر الله وأمام ملايين الناس ليستهدف ليس العدو الإسرائيلي وليس النواصب الأرجاس وليس هذا أو ذاك، بل هذه المرة دعوة آل محمد وصاحبها السيد أحمد الحسن يماني آل محمد الموعود بالذات. وسنستمع الآن إلى مقطع من خطبته التي خطبها في مناسبة ذكرى ولادة الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه بتاريخ 5 حزيران عام 2015. إذن دعونا جميعا نستمع لما قاله السيد حسن نصر الله عن الدعوة اليمانية وعن صاحبها. الأمر الرابع وهو الأشد خطورة، بناء على الثالث والثاني والأول، الأمر الرابع هو الذي يحتاج إلى وعي وإلى حذر شديدين في هذه المرحلة. الآن هاي دكاكين الآن بدأت تفتح، وأنا أشرت لها قبل كم يوم. يعني الآن تجد على صفحات لهم مواقع بالإنترنت وعندهم منشورات وبيوزعوا، وما بعرف إذا عندهم فضائيات كمان، بيطلع واحد بيقول لك إنه أنا النائب الخاص للإمام مهدي عليه السلام. طبعا وهذا يجب أن يكذب، مش إنه والله نسكت عنه، لا، أنت كذاب.
لأنه هاي وصية الإمام عليه السلام مع انتهاء الغيبة الصغرى وبداية الغيبة الكبرى. ما في نائب خاص للإمام، ما في سفير خاص للإمام. بيجي واحد بيقول لك أنا سفير الإمام المهدي عليه السلام إلى اللبنانيين أو إلى العراقيين أو إلى ما بعرف مين، والإمام المهدي عليه السلام يقول لكم افعلوا كذا افعلوا كذا، لا تفعلوا كذا لا تفعلوا كذا. هذا كذب، هذا دجل، وهذا يجب أن يكذب، ويجب أن ينهى عن هذا المنكر وعن هذا الضلال وعن هذا الفساد. بعد أسوأ من هيك بيجي واحد بيقول لك أنا ابن الإمام مهدي. بعد ابن الإمام مهدي بعد شو بدك تعمل يعني؟ أنت ابنه بيقول لك إيه أنا الإمام مهدي بيي يعني. هو بيكون بيه معروف وأمه معروفة ونسبه معروف وعشيرته وعائلته وسلالته أبا عن جد، ولكن تصل الوقاحة ببعض الأشخاص والدجل إلى هذا المستوى. أنا ابن الإمام الحجة ابن الحسن العسكري ولحق بعد. أو بيجي واحد بيقول لك لا أنا حفيده الثالث أو الرابع أو الخامس أو السادس، أنا حفيده وأنا نائبه وأنا سفيره وأنا الإمام بعده وأنا وأنا وأنا. هذا الآن موجود، وبدنا نتوقع أيها الإخوة والأخوات. ليش نحن عم نحكي بالموضوع؟ هذا مش موضوع مخبى لنقول والله بنحكيه بالجامع على جنب. هذا موضوع موجود بالفضائيات وعلى مواقع الانترنت وبالشارع. وطبعا هذه الادعاءات كلها ادعاءات واهية لا تستند إلى أي دليل ولا إلى أي منطق ولا إلى أي عقل، لكن تتلاعب بعواطف الناس وبعقول الناس وبقلوب الناس. لماذا يجب أن نثير هذا الموضوع في مثل هذه المناسبة؟ لأنه المتوقع لقدام أن يكثر هؤلاء المدعون. يجيك هذا يقول لك أنا نائب المهدي، وهذا يقول لك أنا سفير المهدي، وهذا يقول لك أنا ابنه، وهذا يقول لك أنا حفيده. بعد بكرة يطلع لنا حدا يقول أنا صهره أو أنا مجوزه أختي أو مجوزه بنتي، يعني توقعوا كل شيء، لأنه هذا منه كمان صار من باب استغلال عواطف الناس وعقول الناس ونهب الناس. في واحد بيجي بيقول للناس حطوا مصرياتكم عندي أنا بتاجر لكم فيهم وبجيب لكم أرباح نسبتها المئوية عالية. في واحد بيقول لهم اعطوني مصرياتكم وبدي أوصلها للإمام مهدي، لبي الإمام مهدي أو للإمام اللي أنا نائبه أو سفيره. إذن في استغلال دنيوي لهذا الموضوع. نحن أهل العقل وأهل المنطق وأهل الحكمة وأهل الأصول والمباني، ولدينا علماء كبار ومراجع كبار ومحققون كبار لا تمر عليهم هذه الأعمال الصبيانية والولدنات. وكثير من هؤلاء المدعين أيضا أيها الأخوة والأخوات هم ليس لديهم حتى مستوى علمي. يعني مثلا أحدهم الآن اللي مرفوع رايته وعاملينه حفيد المهدي واليماني وكذا، أنا استمعت إلى خطابه. طيب بصير واحد أنه يدعي أنه هو الإمام وهو معصوم ويكسر بالنحو، كسر عظام سيبويه وبيكسر بالبلاغة، والخطاب تبعه من أوله لآخره يعني شاب دارس سنة سنتين بيقدر يعمل هذا الخطاب. ما في شيء مميز، ما في فكرة جديدة، ما في شيء أي إضاءة. بكل بساطة يمكن أن يكتشف الإنسان عندما يتحدث هؤلاء أنه ما عندهم شيء، لا علم عندهم، لا فكر عندهم، لا فقه عندهم ادعاءات زائفة. هذا الأمر يجب أن نحذر منه فيما نحذر، لأنه اليوم الساحة متلاطمة، وكلما اقتربنا من ذاك الزمن كلما كثرت الفتن. الفتن ليست هي الفتن العسكرية والسياسية. الأخطر من الفتن العسكرية والسياسية الفتن العقائدية والفكرية والثقافية، وهذا النوع من التضليل والدجل الذي يضيع الناس ويضيع حياتهم مستقبلهم آخرتهم. إذن استمعنا جميعا أحبتي المشاهدين إلى ما قاله السيد حسن نصر الله عن الدعوة اليمانية وعن السيد اليماني صلوات الله وسلامه عليه. طبعا يعني قبل أن أذكر أهم ما جاء في هذا المقطع من أمور مهمة، الخطاب ابتدأ بلبيك يا نصر الله، مع أن الخطاب كان مخصص لذكرى ولادة الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه. هم هتفوا هكذا في حين أن أنصار الإمام المهدي أتباع السيد أحمد الحسن يهتفون دائما وأبدا لبيك يا قائم آل محمد. وأعتقد هو هذا الفرق الجوهري حتى يعرف الجميع، الفرق الجوهري بين من
يقدم التلبية لشخص غير معصوم وبين من يقدمها لآل محمد المعصومين صلوات الله وسلامه عليهم. هذا المقطع اللي استمعناه قبل قليل أخوتي أو أحبتي المشاهدين كان ضمن كلمة للسيد نصر الله دامت تقريبا ساعة و20 دقيقة. في بداية حديثه عن الشق الأول، لأنه قسم حديث سياسي ثم حديث ثقافي وديني ثم أمور أخرى. في الشق الأول كان السيد نصر الله منزعج جدا عمن يتهم أو نتيجة اتهام بعض الجهات الأخرى لحزب الله في لبنان بأمور ليست حقيقية وإنما هي مجرد تهم بلا دليل، وكان منزعج جدا. المفروض هذا الشيء اللي أدى إلى انزعاج السيد حسن نصر الله المفروض يطبقه في واقع العمل أيضا، لأنه ما يصير منطق الإنسان رمتني بدائها وانسلت، يعني تعيب على الآخرين أنهم يجازفون بكلماتهم ويتهمونك ويتهمون من يسير على نهجك أنها كلمات يعني غير مسؤولة ولم تكن مستندة إلى دليل. طيب أنت لماذا اتهمت السيد اليماني وهذه الدعوة المباركة أيضا كما اتهم غيرك إياك؟ يعني المفروض ما تنهى عن شيء وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. أما التهم التي وجهها السيد نصر الله إلى الدعوة اليمانية وتحديدا إلى صاحبها، يقول فتح دكان، هذه أولا، وحاشاك يا ابن رسول الله. ويقول أيضا أن من يدعي أنه نائب أو سفير للإمام المهدي في الغيبة الكبرى فيجب أن يكذب، هذا أمر ثاني. وأيضا يقول الأسوأ من ذلك أن يأتي أحد ويدعي ويقول أنه ابن للإمام المهدي أو حفيد له. وأيضا أمر رابع، يقول أن هذه الادعاءات كلها واهية ولا تستند إلى دليل ولا إلى منطق ولا إلى عقل، لكنها تتلاعب بعواطف الناس وعقولهم، وذكر مسألة المصاري، يعني قضية الفلوس وما شابه. على كل حال حسبنا الله ونعم الوكيل. الأمر الخامس، يقول لدينا علماء كبار ومحققون كبار ومتخصصون كبار ولا تمر علينا مثل هذه الألاعيب الصبيانية والولدنات. يعني دعوة يماني آل محمد يعتبرها السيد نصر الله ما هي إلا أعمال صبيانية وولدنات، يعني بتعبيرنا بالعراق شقاوات. الأمر السادس اللي ذكره السيد حسن نصر الله، يقول ليس لديهم، يعني السيد اليماني وأتباعه ليس لديهم مستوى علمي. ثم ذكر اليماني بالذات يعني بالخصوص سماه، ثم قال أنا استمعت إلى خطابه وصار يكسر بالنحو حتى أنه كسر عظام سيبويه، وأيضا يكسر بالبلاغة بحسب تعبيره. ثم يقول بكل بساطة يمكن أن يكتشف الإنسان أن هؤلاء ليس عندهم لا علم لا فكر لا شيء أبدا، وإنما مجرد ادعاءات فارغة. هذا مجمل ما قاله السيد حسن نصر الله. بالنسبة لي أنا وإياكم استمعنا إلى المقطع، لم أستمع لا إلى آية قرآنية يبطل بها دعوة السيد اليماني، لم أستمع إلى حديث أو نص حديث لمحمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم يبطل فيه الدعوة اليمانية المباركة، لم أستمع إلى رأي عالم محترم ذكر فيه ردا على دليل احتج به السيد أحمد الحسن وقال مثلا هذه هي الكتب اللي رد بها علماءنا ومتخصصون على هذه الدعوة اليمانية المباركة. طيب أنت في نفس الخطاب انزعجت ممن اتهم حزب الله واتهمك بأفعال لم يقدم عليها دليل. ما هو الدليل اللي قدمته يا سيد حسن نصر الله على أن السيد أحمد الحسن صاحب دكان، حاشاك يا ابن رسول الله، لكن ناقل، يعني ناقل كلمات أنا ليس إلا. ما هو الدليل اللي قدمت على أن هذه الدعوة زائفة وباطلة وأن صاحبها كاذب وحاشاه ودجال وحاشاه ويسرق أموال الناس وإلى آخره؟ أين هو الدليل؟ سأبدأ بمسألة الدكان.
طبعا النقطة الأولى، إذا كان سيد حسن يعتبر اليماني وحاشاه انفتح دكان وهو لم يقدم دليل، لماذا لا ترجع هذه الكلمة عليك يا سيد حسن؟ لماذا؟ ولماذا تنزعج أصلا؟ أنا أكيد أنك وأتباعك لما يصلكم هذا الرد المنطق إن شاء الله، اللي إن شاء الله يكون متحلي بالأخلاق وليس كما سمعناه قبل قليل كاذب ودجال ويسرق سارق مثلا وفساد وضلال ومنكر إلى آخره، بقي فقط أن تدعو الآخرين لقتلنا، هذا الذي بقي. الآن لو تصير المسألة هكذا أنه كل واحد خل لسان بوسعه أن يقول كل شيء، كما أنت تتهم غيرك أنه صاحب دكان، غيرك هم يتهمك، لا أنت تقدم دليل ولا الطرف الآخر يقدم دليل، وهكذا تصير مهاترات. لكننا كأنصار للإمام المهدي نترفع عن ذلك، لأننا نخاف الله ولا نتهمك أنك صاحب دكان، لا نتهمك كما تتهم غيرك. لكن أنت مطالب أمام الجميع كيف تثبت أن السيد أحمد الحسن بهذا الوصف الذي ذكرت، وإلا اعلم جيدا أن ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، ما يلفظ من قول، هذه هي عقيدتنا بالله تبارك وتعالى. طيب، ثم إذا كانت دعوة آل محمد ويماني آل محمد توصف بهذا الوصف، إذن ما هو الوصف الذي يستحقه أو يستحقها الرايات الأخرى؟ إذا كانت راية يماني آل محمد توصف أنها دكان، طيب ما هي الكلمة المناسبة التي تراها بنظرك تصلح أن تكون وصفا للرايات الأخرى؟ أنا ما راح أقول شيء، لكني فقط سأنقل حديثا للإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه، يرويه الشيخ النعماني رضوان الله تعالى عليه في كتاب الغيبة صفحة 115 بسنده عن مالك بن أعين الجهني عن أبي جعفر، عفوا قلت الصادق هو الإمام الباقر، عن أبي جعفر الباقر عليه السلام أنه قال: كل راية ترفع قبل راية القائم عليه السلام صاحبها طاغوت. هذا هو قول آل محمد في وصف كل راية غير راية القائم. واليماني لا أقل ورد عن آل محمد أنه يدعو إلى صاحبكم. اليماني ورد عن آل محمد أن رايته راية هدى. اليماني ورد عن الإمام الباقر: لا يحل لمسلم أن يلتوي عليه، ومن فعل ذلك فهو من أهل النار لأنه يدعو إلى الحق وإلى طريق مستقيم. هذا الوصف الذي ذكره آل محمد لراية اليماني، وأيضا ذاك هو الوصف الذي ذكره آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم لبقية الرايات. أما قضية المصاري، وأن صاحب الدكان يدعو الناس أن يجمع مصاري ويقول لهم آخذهن الأبوي، أقول من المعيب جدا أن يصدر مثل هذا الكلام عن شخص مثل حسن نصر الله. هل طلب منك السيد أحمد الحسن أو واحد من أنصار الإمام المهدي أن تأتي لهم بالمصاري أو بالفلوس؟ هل طالبكم أحد بذلك؟ قدم للناس دليل عن أن أحمد الحسن طلب منك أو من غيرك أن يأتوه بمصاريهم. لماذا هذا؟ ولماذا هذا لماذا هذا المستوى المتدني في الخطاب؟ يعني لا أريد أن أسمح لنفسي أعبر تعبيرات أخرى. وإذا كان السيد أحمد الحسن لم يطالبك أنت ولا غيرك وليس بيدك مستند أنه طلب مصاريكم حتى يقدمها لأبيه، فلماذا الكذب على الناس؟ ولماذا اتهام الرجل بدون دليل؟ لماذا؟ هل هناك وجه شرعي مبرر أنكم تقولون للناس بخلاف الحق وتكذبون مثلا؟ ماذا يمكن أن أسمي هذا؟ هل هو كذب أو هو صدق؟ أكيد جانبت الصواب وجانبت الصدق يا سيد حسن، ومع الأسف أن يصل الحال بكم إلى هذا المستوى لاتهام آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم. أما الحقيقة يا إخوان،
رافقنا السيد أحمد الحسن سنين طويلة، وإذا كان غير السيد أحمد الحسن يعيش على أكتاف الآخرين ومصار الآخرين على حد تعبير حسن نصر الله، فقد رأينا هذا الرجل أنه يعيش بكد يمينه ويشتغل بقضايا زراعية وما شابه، وكان يأكل من كد ذراعه السيد أحمد الحسن، وكان يلبس أبسط الثياب وليس يسير في سيارة مثلا ومعه مثلا موكب كامل 50 سيارة أو ما يفوق وتقطع الطرق وإلى آخره. رافقناه السيد أحمد الحسن، وكان كثيرا يمشي من السهلة إلى أمير المؤمنين، بل يمشي إلى جده الحسين مشيا على قدمه، وكان يحب الجلوس على التراب، وكان وهذا يعرفه كل من عاشره. سلوا عنه حوزة النجف، سلوا عنه رجالات الحوزة التي كانت تسميه بالرجل العابد أو العابد الصالح أو رجل المهمات الصعبة. سلوا عنه نظام الطاغية صدام يوم نجس القرآن بدمه، ويوم وقف أحمد الحسن وحيدا فريدا في صحن أمير المؤمنين يهتف لحرمة القرآن، حتى أن النظام المجرم اعتقل كل من اسمه أحمد في مدينة النجف الأشرف. سلوا عنه كل من صادقه وتعارف أو تعرف عليه وكل من سايره. أوليس أحمد الحسن لديه مؤسسات للأيتام ولا تفرق بين يتيم أبوه مؤمن أو غير مؤمن؟ أوليس أحمد الحسن يوصينا صلوات الله وسلامه عليه قبل أنفسنا باليتامى والمساكين، ولديه وعلى جميع مؤسساته رقابة مالية صارمة لم يستثني منها أحد أحمد الحسن، بما في ذلك مكتبه الشريف في مدينة النجف الأشرف، بل بما في ذلك نفسه هو لم يستثني نفسه من هذا القانون، قانون الرقابة. يا ليت عندكم شيء مما عند أحمد الحسن من ورع ومن إيثار ومن زهد ومن حرص على أعراض الناس وعلى أموال الناس، وشيء من رحمته بالمساكين صلوات الله وسلامه عليه. فلماذا الاتهام بلا دليل؟ ولماذا الانحدار إلى هذا المستوى من الخطاب؟ أصلا أنت وحزبك يا سيد حسن نصر الله، هل قابلكم السيد اليماني بكلمة سوء مثلا حتى تردوا له هذه الإساءة مثلا، وهو مقبل على حرب السفياني وعلى تقديم أعز ما يملك وهم أنصاره من أجل الدفاع عن علي والحسين وعن الأعراض وعن الدماء؟ هل صدر من السيد أحمد الحسن أو من الدعوة اليمانية المباركة شيء تجاهكم مثلا حتى تطعنوه الآن وتطعنوا أنصاره بخاصرته وهم مقبلين على مجابهة أنجس خلق الله؟ ماذا يمكن أن يسمى هذا في العرف العسكري؟ لو كان مثلا من يحتسب نفسه أخا لك لا أقل يجمعنا أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن عليا وأبناءه المعصومين حجج الله، أنتم تعتقدون بهذا ونحن نعتقد بهذا، لا أقل هذا قاسم مشترك بيننا وبينكم. واليوم أحمد الحسن يريد أن يدفع بأنصاره إلى المناطق الساخنة لقتال السفيانيين. ماذا يمكن أن تسمي كلمتك هذه وأنت توصفه أنه بهذا المستوى اللي أستحي حتى أتلفظ بالكلمات، مع أني أعرف حقائق كبيرة وكثيرة عنكم وعن غيركم، لكن نربأ بأنفسنا أن ننزل إلى هذا المستوى. أصحاب الدكاكين جيدا يعرفون أنفسهم، من يضحكون على الناس تماما يعرفون أنفسهم، وليس أحمد الحسن وأنصاره صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. سأعرض الآن تسجيل لأختين لبنانيتين شيعيتين، عسى وأن يصلك يا سيد حسن، بدل وننتظر منك في المرة القادمة أن تطل من على شاشة المنار لتدافع عن أمثال هاتين المظلومتين، بدل أن تتهم قائم آل محمد ويماني آل محمد وأنصاره بالتهم اللي ذكرتها قبل قليل. نستمع سوية إلى هاتين الامرأتين المظلومتين وماذا جرى عليهما. من سكان الضاحية إلى السيد حسن نصر الله بعدما اعتقلها أمن حزب الله هي وشقيقتها أثناء تصوير الحريق الذي اندلع في مخازن القاروط في الحدث. وبيجي واحد بيكمش لي ايدي وبيطق لي اياها، بيفتل لي اياها لورا، بيطق لي اياها وبيشلحني بقلب السياره، وبيرجعوا بيشيلوها لإلها كمان، بيشلحوها بالسياره وبيحطوا لنا، بيطلع معنا 4 شباب وبيشيلوا فرد وبيحطوا لنا اياه براسنا،
ونزلونا هلا ساعتي نزلونا انه انا هيك ضربت عيني، شفت مجمع اسمه مجمع المجتبى وحاطين رايات لإلهم وما بعرف شو حاطين. فبشوي بيزتونا بقلب زنزانات، ذكرونا بحرب التحرير وقت ما شفنا زنزانات اللي كانوا الاسرائيليه حاطين فيهم الاسرى، زنزانات مثلهم إلى ارقام ولونها اسود والى حديدي من برا. نحن بنات محجبين، انتم بتدعوا الاسلام وبتدعوا الايمان وبتدعوا المحافظه على العرض وعلى الارض، وعم بتدافعوا بسوريا قال مثل ما عم بتقولوا بتدعوا عن العرض. نحن شو؟ نحن منا عرض؟ منا عرض. نحن بنات محجبين مستورين، ما عم نعمل اي شيء خالف القانون. وتشرح أمل معاناة عائلتها بعد مقتل شقيقها دهسا بشاحنة تابعة للدفاع المدني كان يقودها سائق من حزب الله قبل نحو 10 سنوات. انت يا سيد حسن للي بتطلع تضرب على صدرك وبتقول حقوق الناس عنا، وين حقوقنا؟ أنا حقي وين هلا؟ حقي وحق اختي وين؟ بهذا الشيء اللي عملتوه اليوم معنا. انت ما تنسى انه احنا في إلنا دم، في إلنا حق. هذا الشاب هذا اللي صار له 10 سنين اللي هدروا له دمه، اللي 4 قضاة صاروا متنحيين بتدخلاتكم انتم مسؤولينك ونوابك ووزرائك اللي عم يتدخلوا لحتى يمنعوا اصدار حكم يكون رادع بحق كل انسان فاسد، بحق الناس اللي بتستهتر بارواح الناس. لوين بعكم رايحين؟ لوين؟ ما فينا نحكي؟ كثير اكيد هودي الزنزانات في حدا كان فيهم، اكيد حاطين ناس غيرنا بقلبهم، ما حدا بيسترجي يحكي، لانه رح تدعوس. قالوا لنا اياها، نحن بندعوسكم وبنكسركم الكاميرات وبنكسر تليفوناتكم، انتم عم تطلبوا الدرك، نحن الدوله. قال لي اياها بالحرف الواحد مسؤول حزب، نحن الدوله. انتم الدوله؟ إذا أنتم دولة تفضلوا حطوا رئيس جمهورية واعلنوها دولة وخلصونا حاجة ضايعين نحن. وبعدين شو بدنا نحن؟ لوين بعدنا رايحين؟ لوين حقوقنا بالضاحية بعدها رايحة؟ ليه بدها تضل مهدورة؟ نحن بدنا الدولة تصير، نحن بدنا الدولة يصير فيها مؤسسات قوية، سواء كان قوى أمن أو غير قوى أمن، سواء كان دفاع مدني أو غير دفاع مدني. نحن بدنا مؤسسات تصلح مش تفسد. هلا عم تسمعوني عبر تلفزيون المستقبل، اكيد رح تتهمونا بالعماله، اكيد رح تتهمونا بشيعه السفرات، اكيد رح تسمونا بتسميات مضلله، او رح تقولوا هول المستقبل عم بيفبركوا اخبار. فانا بقول لك يا سيد اليوم بحق هيدي الليله ونحن بشهر شعبان، شهر فضيل اذا بتعرفوا شو يعني هذا الشهر، وانا بنت محجبه ومسؤوله عن كلامي قدام الله سبحانه وتعالى. المستقبل هلا ما عم بتفبرك، انا عم بقول اللي صار معي وعم بقوله وعم بخففه يا سيد، عم بخففوا حتى ما تقولوا المستقبل عم بيعمل فضايح وعم يطلعوا يحكوا على المستقبل وعلى غير المستقبل. خلي اعلامك يجي يسمع شو اللي صار، خلي اعلامك يبث الحقيقه اللي صارت. انتم ما مستعدين تبثوا الحقيقه، ما مستعدين تبينوا شو عم بيصير فيها للضاحيه، وكرماله الفساد عم يكبر ويكبر لحتى وصلتوا لبنات محجبين ما عملوا اي شيء، عزل ما معهم سلاح، ما معهم متفجرات، ما معهم اي شيء خالف لا شرع ولا قانون ولا امنكم ولا مربعاتكم الامنيه. على اي اساس نحن بده ينعمل فينا هيك؟ على اي اساس شباب ما بدها تراعي الحرمه الشرعيه وتاخذنا تزتنا بقلب سيارات بقلب زنزانات؟ باي حق؟ باي شريعه؟ باي دين؟ باي دوله يا سيد حسن؟ طيب إذا نرجو من السيد حسن نصر الله أن يحقق في هذه المظلوميات. نحن لا ننزل إلى مستوى أن نتهمه كما اتهمنا، لكن ما إن يتعرض إنسان إلى آخرين بسوء وبدون دليل وبدون ورع واتهام وما شابه. طبعا بالمناسبة أخوتي، هذا التسجيل اللي استمعنا له قبل قليل هذا نزل مباشرة بعد الاتهامات التي صدرت من حسن نصر الله للسيد أحمد الحسن وأنصاره بيومين ليس إلا. وبيوسع الجميع الرجوع الآن إلى مواقع التواصل الاجتماعي كاليوتيوب مثلا، يجد أن اتهامه للسيد أحمد الحسن للسيد اليماني وأنصاره كان في يوم 5/6/2015. تاريخ هذا التسجيل الذي بث الآن قبل قليل كان 7/6، يعني وراء يومين مباشرة. والله سبحانه وتعالى لمن لا يرعون ولمن يتهمون بلا دليل لبالمرصاد. زين، هذا بالنسبة إلى مسألة الدكاكين، التهمة الأولى. الأمر الآخر، المسألة الأخرى
مسألة انقطاع السفارة والنيابة، وأن كل من يدعي ذلك يجب أن يكذب استنادا إلى رواية السمري كما وردت في كلام السيد حسن نصر الله. أنا ما أعرف يعني هل يعرف السيد حسن نصر الله أنه يتكلم في أمر عقائدي أو لا؟ مسألة تتعلق بالإمام المهدي والآتي منه والمتصل به، إذن مسألة عقائدية، والدليل في المسائل العقائدية كما هو معروف للجميع حتى لطلاب العلوم الدينية وفي مراحلهم التمهيدية فضلا عن مراتب الدراسة العليا أو المراحل الدراسية العليا، يعرفون جيدا أن الدليل في المسائل العقائدية لابد أن يوصل إلى العلم واليقين والجزم، وبالتالي إما أن يكون آية قرآنية قطعية الدلالة، أو يكون رواية متواترة أو محفوفة بقرائن بحيث تشكل الرواية مع القرائن تشكل علما لدى المستدل، أو كما هم يقولون دليل عقلي قطعي غير قابل للخدش ولا يختلف فيه اثنين من العقلاء. طيب، هل السيد حسن نصر الله لما قال أن السيد اليماني لابد أن يكذب أو أن دعوته لابد أن ترد أو أن هذا دجل أو أن الإمام المهدي قال كذا وكذا، هل قدم دليلا متصف بواحد من هذه الصفات التي هي تشترط في الأمور العقائدية؟ هل قدم آية قطعية الدلالة مثلا؟ هل قدم تواتر من الروايات بحيث ينتج علم؟ هل قدم دليل عقلي قطعي من أن السفارة أو النيابة أو أن كل من يدعي هذا في الغيبة الكبرى أو في مقطع ما زمني لابد أن يكذب؟ هل قدم هذا؟ هل سمعتم؟ بالنسبة لي لم أرى هذا. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على جهل بأبسط الأمور اللي هي معروفة لدى حتى طلاب العلوم الدينية في مراحلهم الأولى. نعم، كل ما قدمه السيد حسن نصر الله هو رواية السمري، خبر آحاد. من علماء الشيعة يحتج على مسائل عقائدية بخبر آحاد؟ بل هذا الخبر أيضا ضعيف سندا، وبنص تعبير السيد محمد الصدر رضوان الله تعالى عليه يقول مثل هذا الخبر لا يصلح أن يكون دليلا لمسألة شرعية فرعية، فضلا عن أن يكون دليلا في مسائل عقائدية خطيرة كمسألة النيابة والسفارة للإمام المهدي. هل يعتبر سيد حسن نصر الله مثلا رواية السمري آية قطعية الدلالة مثلا؟ هل يعتبرها رواية متواترة أو هي خبر آحاد ظني؟ وعلماء الشيعة بل كبار علماء الشيعة، سأعرض الآن نموذجين. قول السيد محمد الصدر رضوان الله تعالى عليه في تاريخ الغيبة الصغرى صفحة 641 يقول عن رواية السمري فهذا الخبر لم يكن كافيا حتى لإثبات الحكم الشرعي. وأيضا الميرزا النوري كما ينقل عنه العلامة المجلسي في بحار الأنوار جزء 53 صفحة 318 يقول أنه خبر واحد مرسل غير موجب علما، وبالتالي لا يعارض تلك الوقائع، يقصد بها الوقائع اللي دلت على أن الإمام يلتقي بناس ويرسلهم كما فعل مثلا مع الشيخ المفيد وأمره أن يكون واسطة بينه وبين الشيعة. المفروض بك يا سيد حسن أنت تريد رد دعوة عقائدية، والمفروض بك أيضا تعرف جيدا، لأن هذا أمر يعرفه الجميع، المفروض جيدا تعرف أن الدليل في المسائل العقائدية إثباتا أو نفيا لابد أن يكون موصل للعلم، وأنت لم تقدم هذا. فكان حريا بك أن لا تطرح أمثال هذه لأنها مدعاة، يعني مو السيد أحمد الحسن أدلته هي المدعاة للسخرية والضحك كما فعلت في أثناء خطابك وأنت تتحدث عنه. من يحاول إبطال الدعوة المباركة بأمثال هذه هو اللي حال مدعاة للسخرية. هذا هو الإنصاف العلمي. طيب، الآن أريد أن أتنزل وأقول أن رواية السمري رواية واضحة في دلالتها على أنها تمنع مثلا أن يكون للإمام المهدي نائب أو سفير وما شابه. طيب، عندنا كم هائل من الروايات تخالف هذا الفهم.
وبالتالي ما عليك إما أن تطرح رواية السمري أو تأولها بتأويل ينسجم مع هذه الروايات. يعني أنت تقول لا يوجد للإمام المهدي نائب في زمن الغيبة الكبرى، لا يوجد هناك من يأتي من الإمام المهدي طيلة الغيبة الكبرى، لا يوجد هناك رسول من الإمام المهدي طيلة الغيبة الكبرى. طيب روايات تقول أن اليماني يبعث من قبل الإمام المهدي، وكبار علماء الشيعة يقولون أن اليماني نائب خاص وبمجيئه تبطل النيابات العامة. أنت مو تقول لدينا علماء متخصصون وترجع لهم في أمثال هذه الأمور؟ هم العلماء المتخصصون يقولون اليماني نائب خاص، واليماني هو من علامات الظهور وليس هو الإمام المهدي. يعني اليماني يبعثه الإمام المهدي في نهاية الغيبة الكبرى ولا زال الإمام غائب، وهو أحد العلامات الحتمية لظهور الإمام المهدي. طيب كيف يبعثه الإمام وأنت تدعو الناس الآن بهذا المنطق اللي سمعناه منك، تدعو الناس إلى تكذيب كل دعوة يدعي صاحبها أنه مرسل من الإمام المهدي؟ ماذا تقول لربك غدا؟ وآل محمد يقولون أن اليماني مرسل من قبل الإمام المهدي، وعلمائك يقولون أيضا، متخصصينك يقولون أيضا أنه نائب خاص ويرسل وبمجيئه من قبل الإمام تقطع النيابات العامة ويكون واجب على الجميع الرجوع إليه. طيب دعك الآن من اليماني، خاف أنت حساس من مسألة اليماني. النفس الزكية أيضا الروايات تقول أنه يرسله الإمام المهدي قبل قيامه وظهوره ب15 يوم، يرسله إلى مكة وكيف يستقبلونه وكيف يقتلونه. والروايات تقول أن الإمام يقوم موتور بسبب مقتل هذا الرسول من قبل الإمام المهدي. الروايات أيضا تقول أن هناك 30 يلتقيهم الإمام ويعطيهم دساتير ويكونون واسطة وهم الأوتاد وما ب30 من وحشة. ماذا تفعل لهذه الروايات التي غصت بها كتب الغيبة للشيخ الطوسي وكتب الغيبة كتاب الغيبة للشيخ النعماني وكمال الدين وتمام النعمة للشيخ الصدوق والكافي وغيرها من كتب الشيعة التي تقول أن ماذا تقول أصلا لتوقيع الإمام المهدي الذي صدر للشيخ المفيد واللي خاطب فيه أن الله قد أذن لي بمخاطبتك حتى تؤدي مني إلى شيعتي أو إلى شيعتنا. كل هؤلاء تكذبهم، يعني تكذب رواية اليماني وتكذب رواية ما ب30 من وحشة وتكذب رواية النفس الزكية، وهي روايات وليست رواية. بل أن النفس الزكية واليماني كلاهما علامتان حتميتان من علامات الظهور المقدس، والعلامات الحتمية كثيرة تصل إلى حد التواتر. هل لديك وسع أن تنكر متواتر عن آل محمد؟ والنفس الزكية مرسلة كما قلت، اليماني مرسل كما قلت، 30 اللي يلتقيهم الإمام أيضا موجودين، بعض خيار وكبار علماء الشيعة أيضا وسطهم الإمام بينه وبين شيعته. كل هذا تتنكر له من أجل فهم في رأسك لرواية السمري مع أنها خبر آحاد. ولذلك يقول الشهيد الصدر أن كثير من علمائنا بهذا الفهم جعلوها متشابهة وقدموا أفهام أخرى. كيف تستدل في مسائل عقائدية بأمر متشابه؟ فقط الذين في قلوبهم مرض يتبعون ما تشابه، الذين في قلوبهم زيغ يتبعون ما تشابه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. فلماذا تبتغي الفتنة يا سيد حسن ونحن لم نتعرض لك بسوء؟ لماذا تستدل بهذه السفاسف من أجل رد دعوة عقائدية؟ هل أنت مقتنع بهذا الرد مثلا؟ هل سمعت بكتب ألفها أنصار الإمام المهدي؟ بل قبلهم سيدهم كتاب مع العبد الصالح للسيد أحمد الحسن اللي تقول ما عنده ولا شيء، وأنا جايب للسادة المشاهدين نماذج من كتب السيد أحمد الحسن حتى أرى إنصافك، حتى أرى قيمة ما تقول للآخرين. هذا واحد من كتب السيد أحمد الحسن تعرض فيه لرواية السمري. كتاب آخر مثلا جامع الأدلة للدكتور عبد الرزاق الدراوي أحد أنصار الإمام المهدي صلوات الله وسلامه عليه. بعد كتاب مثلا حوار قصصي للشيخ عبد العالي المنصوري أيضا تعرض فيه لرواية السمري. مثلا كتاب صغير يناطح السماء لي شخصيا أنا كتبته، وكذلك كتابين البينات على أحقية السيد أحمد الحسن، المحكمات في أحقية السيد أحمد الحسن. أنت لم تطلع لا على ما كتبه السيد أحمد الحسن ولا على ما كتبه أنصاره وتقول الجماعة ليس عندهم شيء. لا نعرف، نحن نكتب إلى سكان المريخ مثلا؟ هل كتبنا هذه الكتب إلى أهل المريخ وغادروا الأرض بسفن فضائية مثلا؟ هل يعقل مثلا قول هذا
وبوسع كل أحد من أتباعك الآن الدخول إلى موقع أنصار الإمام المهدي ليجدوا عدد إصدارات أنصار الإمام المهدي ناهزت وقاربت 200 إصدار، منها ما يقرب من 50 إصدار للسيد أحمد الحسن، اللي أنت تقول ولا عنده شيء ولا عنده أي فقه ولا عنده أي علم ولا عنده أي شيء. لماذا هذا الجحود؟ ولماذا هذا التنكر لأبسط جوانب الإنسانية وأبسط حقوق الإنسانية؟ لا أقل احترموا الرجل. هسه مثلا السيد محمد باقر صدر كتب عن ماركس لما كلفت الحوزة العلمية بالنجف، فطلب منهم فرصة، هاي سمعتها من بعض تلامذة السيد محمد باقر صدر رضوان الله تعالى عليه، يقول الفرصة طلبها لأنه قال لا أستطيع أن أرد شخص وإن كان ملحد إلا أن أقرأ له، وإن كان مثل ماركس مثلا اللي يدعو للإلحاد. وفعلا قرأ له لمدة 4 أشهر، يقول أحد تلامذته، ثم بعد ذلك ألف كتاب فلسفتنا واقتصادنا. لا أقل انصف الرجل كما نصف علماء الشيعة الملحدين. هل يعقل كل هذا الكم الهائل من الإصدارات والكتب وأنت تقول للناس ليس لديه شيء أصلا؟ وما هي قيمة قولك بعد هذا لو دخل أتباعك ودخلوا إلى موقع أنصار الإمام المهدي ووجدوا كل هذا؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. إذن رواية السمري لا تصلح أن تكون بالفهم الذي فهمته، لا تصلح أن تكون دليلا، لأنها أولا خبر آحاد، وأخبار الآحاد لا تنفع في العقائد، بل علماء الشيعة ضعفوها وقالوا لا يستدل بها حتى على حكم شرعي، فكيف استدللت بها على أمر خطير مثل هذا؟ بالفهم الذي في رأسك تناقض عشرات الروايات من آل محمد اللي ذكرت النفس الزكية واليماني. وكيف الإنسان يسمح لنفسه أن يفهم رواية بفهم يؤدي إلى طرح عشرات الروايات؟ هل يسمى مثل هذا فقه أو فهم أو ورع مثلا؟ طيب، هذه تعليق باختصار، وأنا ذكرت المصادر للأخوة المشاهدين اللي يحب يرجع إلى ما كتبه السيد أحمد الحسن وما كتبه الأنصار في مثلا هذه الرواية، ولا أقل الرجوع مثلا إلى كتاب قراءة جديدة في رواية السمري للأستاذ ضياء الزيدي فرج الله عنه. هذا ما يتعلق بالتهمة الثانية، تهمة أن هذه الدعوة باطلة استنادا إلى رواية السمري. طيب، التهمة الثالثة، رأيت السيد حسن نصر الله ورأى معي السادة المشاهدين جميعا أنه لما وصل إلى مسألة ادعاء البنوة للإمام المهدي صار يضحك ويبتسم ويتفاجئ من هذه القضية. أنا أولا لا أعرف ما هو الداعي إلى الضحك وإلى الاستهزاء لما يصل الأمر إلى أن هناك رجل يقول أنا ابن الإمام، أنا وصيه، أنا يمانيه، أو أنا رسوله. ما هو الداعي؟ إلا أن يكون شيء واحد بس، أن هذا الأمر دخيل ومبتدع في دين الله. فقط البدعة هي التي تدعو إلى السخرية وتدعو إلى الضحك وتدعو إلى الشفقة. هل للإمام المهدي ذرية وأولاد أو لا؟ وإذا ثبت أن لدى آل محمد عشرات الروايات أكدوا فيها أن للإمام المهدي أبناء وأنهم موجودون حتى في زمن الغيبة الكبرى، فضلا عما بعد الظهور وفي دولة العدل، إذن أين تولي بوجهك؟ من هو اللي يكون أولى بالضحك على الآخر؟ لكننا مع هذا، ورغم أني أعلم أنك جاهل بهذه الروايات، لكني لا أضحك أبدا، بل هو مدعاة للمأساة أن يتصدى شخص لرد دعوة يقول صاحبها أنه مرسل من الإمام. لا أقل فقط اسم الإمام المهدي يكون حريص أو دافع لكم أن تبحثوا في دعوة الرجل وتنصفوه. أين تولون بوجوهكم إن تبين صدقه؟ وهو بين الصدق، لكن أنا أتكلم الآن بلسانكم، بلسان حالكم. أيعقل أنك لم تطلع على روايات المهديين إلى يوم الناس هذا؟ إذن هاك مني كتاب من الشيخ ناظم العقيلي اسمه 40 حديثا في المهديين وذرية القائم، سطر فيه شيخ الفاضل ناظم العقيلي أكثر من 50 حديثا، لكنه ذكر 40 فقط للتيمن. والكتاب ممكن تنزلونه أنتم وعندكم لجان ثقافية وما شابه هناك في لبنان،
وتنزلون الكتاب من موقع أنصار الإمام المهدي وتقرؤون عشرات الروايات التي جمعها لكم أنصار الإمام المهدي. هل تضحك مثلا على وصية رسول الله التي يقول فيها يا علي إنه سيكون بعدي 12 إماما ومن بعدهم 12 مهديا، 12 إمام و12 مهدي. إذن آل محمد هم عدتين، العدة الأولى أولها علي بن أبي طالب وآخرها الإمام المهدي، والعدة الثانية أولها المهدي الأول الوارد ذكره في الوصية باسم أحمد اللي أنت الآن تستهزئ به، وآخرها المهدي الثاني عشر الذي يرجع عليه الحسين، والذي ورد في الروايات أنه لا عقب له، يعني لا ذرية ولا خلف له، لأنه الحجة الأخير على هذه الأرض. أحمد هذا الذي ذكرته وصية رسول الله يقول عنه رسول الله هو أول مقرب إلى أبيه الإمام، يعني هو موجود في زمن الظهور، هو أول 313 يا سيد حسن، وهو أول المؤمنين، يعني أول مؤمن بدعوته، ولذا صار وصيه، كما أن عليا أول مؤمن برسول الله فصار وصيه، كما أن شمعون أول مؤمن بعيسى فصار وصيه، كما أن هارون أول مؤمن بموسى فصار وصيه. فأحمد بنص وصية رسول الله في ليلة الوفاة والتي أسماها الكتاب العاصم من الضلال، بنص وصية محمد صلى الله عليه وآله ورد أن الإمام المهدي إذا حضرته الوفاة فليسلمها إلى ابنه أول المقربين، يعني أول 313، يعني موجود في زمن الظهور. ويذكر أسماءه عبد الله وأحمد والمهدي، لأنه المهدي الأول واحد أيضا من أسماء المهدي، وهو أول المؤمنين. الآن رسول الله يعرفنا أن أحمد هو ابن الإمام، أن أحمد هو وصي الإمام، أن أحمد هو أول مقرب إلى الإمام. هل هذا هو الذي دعاك إلى الضحك مثلا؟ أو الذي دعاك إلى الضحك مثلا قول الإمام السجاد يقوم القائم منا ثم يكون من بعده 12 مهديا، أو قول الإمام الصادق عليه السلام إن منا بعد القائم 12 مهديا من ولد الحسين، أو أقوال آل محمد اللي سطرت لكم الآن على عجالة أكثر من 15 حديث، ولولا خشية الإطالة لذكرتها واحدا واحدا. علامة الضحك وأنتم غارقين في الجهل من رأسكم إلى أخمص أقدامكم. أوليس هذه روايات آل محمد؟ ورواية الوصية واردة في كتاب الغيبة للشيخ الطوسي، رواية الإمام السجاد واردة في شرح الأخبار للقاضي النعماني المغربي عفوا، مو رواية الإمام الصادق واردة في بحار الأنوار للعلامة المجلسي، مو حب العرني يقول خرج أمير المؤمنين إلى الحيرة فقال لتصلن هذه بهذه حتى يباع الذراع فيما بينهما بدنانير، وليبنين بالحيرة مسجد له 500 باب يصلي فيه خليفة القائم، يعني خليفة الإمام المهدي، لأن مسجد الكوفة ليضيق بهم أو عنهم، وليصلين فيه في دولة العدل 12 إماما عدلا هم نفسهم المهديين اللي ذكرهم رسول الله صلى الله عليه وآله في وصيته. أوليس الحسن أو أبي الحسن الضراب في صلاته التي رواها الشيخ الطوسي بسنده عن الإمام المهدي يقول عن الإمام المهدي اللهم أعطه في نفسه وفي ذريته وشيعته، إلى أن يقول وصلي على وليك الإمام المهدي وولاة عهدك والأئمة من ولده ومد في أعمارهم وزد في آجالهم. وهذه روايات آل محمد، مو هي مصادر الشيعة الأساسية؟ ولماذا لما ابتليتم اليوم برجل اسمه أحمد يقول لكم أنا ابن إمامكم، أنا أول مقرب إليه، أنا يمينه، أنا وصيه؟ مو هذه روايات آل محمد تذكر لكم أن الإمام له ذرية؟ إن قلت هذا ربما في الظهور، هاكم اسمعوا الآن في كتاب الغيبة للشيخ الطوسي صفحة 162 حديث رقم 120 يقول المفضل بن عمر سمعت أبا عبد الله الصادق عليه السلام يقول إن لصاحب هذا الأمر غيبتين، إحداهما تطول حتى يقول بعضهم مات ويقول بعضهم هلك أو قتل، ويقول بعضهم ذهب حتى لا يبقى على أمره من أصحابه إلا نفر يسير، هاي في زمن الغيبة الكبرى، لا يطلع على موضعه أحد من ولده ولا غيره، الجميع يضع خطين تحت من ولده. لو لم يكن للإمام ذرية فلماذا ينفي عنهم الإمام الصادق عليه السلام أنهم يطلعوا على أبيهم
وأمر أبيهم صلوات الله وسلامه عليهم. هل يخالفون الحكمة؟ هل يصدر من آل محمد سفه وكلام لا معنى له؟ إذن للإمام المهدي ذرية حتى في زمن الغيبة الكبرى، ولكنهم مو كلهم يطلعون على أمر أبيهم إلا المولى الذي يلي أمره، المولى الذي يلي أمر الإمام، وصي الإمام، ابن الإمام، أول مقرب إليه بنص الوصية المقدسة هو ابنه أحمد. إذن من الذي هو الآن مدعاة للضحك؟ وروايات إخوان بالعشرات. أعطيتكم مصدر لكتاب اسمه 40 حديثا في المهديين وذرية القائم للشيخ ناظم العقيلي، فيه أكثر من 50 حديث. انظروها أو انظروا إليها أو ارجعوا إليها، ثم تبينوا من هو الذي يستدل بآل محمد ومن هو الذي لا أو غير عارف برواياتهم. الأكثر من هذا، ماذا قال علماء الشيعة العاملين في مسألة أبناء الإمام المهدي؟ ارجعوا إلى موسوعة السيد محمد الصدر رضوان الله عليه، وانظروا كيف يخصص فقرة كاملة ومحور كامل من بحثه يسميه حكم الأولياء الصالحين. يقول هم أبناء الإمام، هم قادة دولة العدل، بل يقول أن لأولهم فضل على سائر المهديين ال11 لأنه يحظى بالإشراف والتوجيه المباشر والتربية المباشرة من قبل أبيه الإمام المهدي. فلماذا أيضا الاستهزاء وبي ما بي وإلى آخره؟ نعم أبيه، نعم أبوه، ثم ماذا؟ هل تحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله كما يقول الإمام الصادق نحن والله الناس المحسودون؟ هل ذنب أحمد لأنه خلقه الله من آل محمد وجعل أبوه الإمام المهدي أو جعل أباه الإمام المهدي؟ هذا هو ذنبه مثلا؟ لولا أنزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. يعني إما أن يكون اليمان أنتم تحددون له إذا جاكم بي من اختاره الله فيكون مدعاة للسخرية والاستهزاء. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. صدق وعد الله ووعد محمد صلوات الله وسلامه عليه. ثم هل تهزأ مثلا ببعض ردود علماء الشيعة الآن مثلا موقع الرافد الرسمي التابع لمرجعية السيد السيستاني لديه وكيل اسمه جعفر علم الهدى، يجيب السائلين يسألوه عن ذرية الإمام المهدي يقول نعم، ويذكر بعض هذا اللي ذكرته أنا، يذكر وصية رسول الله، يذكر الزيارات، يذكر الأدعية اللي ذكرها ابن طاووس وأمثالها، يقول نعم للإمام ذرية، وقد ورد هذا في روايات كثيرة وفي أدعية وفي أمهات مصادر الشيعة. هل تضحك على هؤلاء أيضا؟ هل تضحك مثلا على السيد محمد الصدر؟ هل تضحك مثلا على السيد محمد باقر الصدر في كتاب المجتمع الفرعوني أيضا يذكر فيه المهديين؟ في كتابه المجتمع الفرعوني يذكر السيد محمد الصدر أو يذكر السيد محمد باقر الصدر رضوان الله تعالى عليه تحديدا صفحة 175 في الباب الرابع الفصل الثالث، يقول المهدي سوف يدمر كل أسباب الفساد والانحراف وعلى رأسها الظلم والجور، ويؤسس مجتمع القسط والعدل، ويرسم له مناهجه إلى أن يقول وخلال فترة ولاية 12 خليفة من ولده يكون المجتمع في سير حثيث نحو التكامل والرقي، ويكون الإنسان بمستوى من العلم والأخلاق ما لا يحتاج إلى رقيب غير الله تعالى. ثم يقول وعند ذلك يتحقق البلاغ بوراثة الصالحين الأرض كما في قوله تعالى ولقد كتبنا في الزبور. هل تضحك مثلا على السيد محمد باقر الصدر أو على الكفعمي أو السيد المرتضى أو السيد الحائري اللي أيضا لدينا؟ يعني الآن دعونا نقف حتى أستراح أنا أيضا قليلا. خلونا نقف مع تصريح السيد كاظم الحائري أحد مراجع الشيعة كما يقول سيد حسن نصر الله أنه يأخذ هذه المسائل من المتخصصين ومن العلماء. هذا واحد من علماء الشيعة يعترف بوجود المهديين وأبناء الإمام ووصية محمد صلى الله عليه وآله، ويقول عنها رواية معتبرة ويذكر المصدر كما نستمع له. الطائفة الثانية الأحاديث القائلة ب12 مهديا. الطائفة الثانية تقول أن الحجة يموت سلام الله عليه، وبعده يأتي أولاده يحكمون الأرض بالعدل والقسط، وهم مهديون يسمون بالمهديين. ليست كلها تعين عددها، لكن قسم منها معين العدد وهي 12 مهدي.
هكذا قسم من يجي. أذكر رواية واحدة، هي روايات كثيرة عديدة، أذكر رواية واحدة أخذتها، هذه الرواية هم عندكم مصدر إذا تريدون، أخذتها من غيبة الطوسي رحمة الله عليه في كتاب الغيبة، حديث 121 صفحة 150 إلى 151 بحسب طبعة مؤسسة المعارف الإسلامية، بحسب الطبعة. بسند له عن أمير المؤمنين عليه السلام قال، هم الرواية مفصلة أنا ذاكر محل الشاهد لا أكثر. بسند له عن أمير المؤمنين عليه السلام قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله في الليلة التي كانت فيها وفاته، رسول الله في الليلة التي صباحا توفي، قال لعلي يا أبا الحسن أحضر صحيفة ودوات، جيب لك صحيفة ودوات، أقول لك هالشيء إملي اكتب. فأملى رسول الله صلى الله عليه وآله وصيته وصاياه، أمر رسول الله أن يكتب علي وصاياه إلى أن قال آخر شيء قال يا علي إنه سيكون بعدي 12 إماما ومن بعدهم 12 مهديان. المهديين مو أين ولكنهم أولاد الإمام، مهديون مهتدون ويهدون الناس ويحكمون بالحق. فأنت يا علي أول 12 إماما. ورواية مفصلة أنا حادثها يذكر أسماء الأئمة واحدا بعد واحد من علي إلى الحجة عجل الله فرجه. فقال رسول الله فذلك 12 إماما ثم يكون من بعده 12 مهديان. هذه الطائفة الثانية. طبعا هذول المهديون هم حجة الله، لكنه ليس على مستوى إمام معصوم، إنما على مستوى حجج من قبل الله. إذن الآن استمعنا إلى أحد المراجع وهو السيد كاظم الحاري، كيف اعترف وكيف بيّن أن وصية رسول الله، الرواية التي ذكرها الشيخ الطوسي في كتاب الغيبة اللي هو أحد مصادر الشيعة الأساسية، وبيّن أن هناك ذرية للإمام المهدي. الأكثر من هذا خلونا أيضا نقف حتى يكون الكلمات موثقة ولا يتهمني أحد أنه أنا أطلق الكلمات من دون مصادر مثلا، ليرجع معي الجميع إلى ما نقله الحر العاملي في كتاب الإيقاظ من الهجعة بالبرهان على الرجعة صفحة 368. ماذا قال السيد المرتضى رضوان الله تعالى عليه؟ يقول، يعني الحر العاملي ينقل كلام السيد المرتضى، يقول نحن لا نقطع بزوال التكليف عند موت المهدي عليه السلام، بل يجوز أن يبقى بعده أئمة يقومون بحفظ الدين ومصالح أهله، وهم المهديين 12. وصية رسول الله آل محمد ذكروا المهديين بعشرات الروايات أنهم يحكمون بعد أبيهم الإمام المهدي ويقودون دولة العدل، أو كما يسميهم سيد محمد الصدر حكم الأولياء الصالحين ذرية الإمام وأبناء الإمام، أو الأئمة العدول كما يسميهم أيضا السيد محمد باقر الصدر في كتاب المجتمع الفرعوني كما قرأناه قبل قليل. يقول إيماننا هذا لا يخرجنا ذلك عن التسمية بالاثني عشرية، لأننا كلفنا أن نعلم إمامتهم وقد بينا ذلك بيانا شافيا. أيضا الشيخ الكفعمي في المصباح حسب ما نقله عنه الميرزا النوري والعلامة المجلسي أيضا في كتاب النجم الثاقب الجزء الثاني صفحة 72، وكذلك في بحار الأنوار جزء 99 صفحة 125، قال الشيخ الكفعمي
روى يونس بن عبد الرحمن أنه كان يأمر بالدعاء لصاحب الأمر بهذا الدعاء: اللهم ادفع عن وليك، كما قرأنا، وأنه ذكر في آخره: اللهم صل على ولاة عهده، ولاة عهد الإمام المهدي، والأئمة من بعده، إلى آخر ما تقدم. قال الكفعمي في الحاشية: أي صلي عليه أولا عفوا على الإمام المهدي، ثم صلي عليهم ثانيا من بعد أن تصلي عليه. ويريد بالأئمة من بعده أولاده أو أولاده، لأنهم علماء أشراف، والعالم إمام من اقتدى به، ثم إلى آخر كلامه. الآن روايات آل محمد وآل محمد قد عرضت شيء منها. عرضت بعض كلمات علماء الشيعة وتعبيراتهم صوتيا. عرضت بعض كلمات كبار علماء الشيعة كالسيد المرتضى، كالكفعمي، كالسيد محمد باقر الصدر، كالسيد محمد الصدر، الشيخ الكوراني، غيرهم من المتخصصين كما هو يسميهم سيد حسن نصر الله. كل هؤلاء يعترفون. شيخ الكوراني صريح عبارته في المعجم الموضوعي لأحاديث الإمام المهدي، يخصص فصل كامل، فقرة كاملة، حكم أو سيكون بعد المهدي 12 مهديا من ولده. إذن ماذا بقي للسيد حسن؟ يعني ما هو الداعي للضحك والسخرية أن السيد أحمد الحسن اليوم يقول للناس أنه ابن الإمام محتجا عليهم بوصية رسول الله؟ هل شخص يقول أنه ابن الإمام هو المدعاة للسخرية؟ هل كون الإمام المهدي له أبناء وذرية هو اللي مدعاة للسخرية؟ أو الطرف الآخر الجاهل بكل هذا، جاهل بأقوال محمد وآل محمد، وجاهل بأقوال حتى علماء الشيعة. قضية جديدة مسألة اللغة حتى ما أطيل أكثر. يقول أن أحمد الحسن كسر عظام سيبويه. هسه أريد أتنزل وأقول أن الرجل لا يحسن شيء من قواعد اللغة، حاشاه يا ابن رسول الله، لأن الله تبارك وتعالى يقول: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. وأنت سمعت خطاب سيد أحمد الحسن يا سيد حسن نصر الله، كما استمعنا إلى خطابك اللي تتكلم به اللهجة العامية. أنت يفهم خطابك والرجل يفهم خطابه، وإن كان هناك فرق في البيان كالفرق بين الثرى والثريا. تكسرت عظام سيبويه، ثم ماذا؟ وهل سيبويه حجة من حجج الله حتى إذا خالفه أحمد الحسن يعني بطلت دعوته مثلا؟ وإذا كنتم تقيمون آل محمد بسيبويه وقواعد سيبويه الوضعية، إذن فصرحوا أمام الناس وقولوا نحن شيعة سيبويه. ليش تقولون بعد شيعة آل محمد؟ لأن نحن ما عرفنا إماما من آل محمد عرفت أحقيته وإمامته بهذه الطريقة. لم يعرض إمام من آل محمد على الخليل بن أحمد الفراهيدي أو على سيبويه أو على الأخفش أو على أرسطوطاليس وما شابه. آل محمد يعرفون بقانون وضعه الله لهم، من أراد أن يعرفهم به فليعرفهم به من وفقه الله، ومن أراد أن يتنكر لقانون الله ويخترع قانون من جيبه فهذا شأنه، ونحن لسنا ملزمين. قواعد اللغة العربية ما هي إلا قواعد وضعية بشرية وضعها سيبويه وقبل سيبويه أيضا ومن بعد سيبويه، وكانت المدارس مختلفة، مدرسة للبصرة ومدرسة للكوفة ومدرسة خليط كالمدرسة الموجودة لدى البغداديين. ليس في اللغة العربية شيء اسمه قانون يحرم مخالفته، لا يوجد شيء اسمه قانون في اللغة العربية. وأما القواعد فهي مجرد قواعد استقرائية حصلوها سيبويه وأمثاله بجهدهم الناقص واستقرائهم لبعض قبائل العرب، وكثير من القراء السبعة خالفوها. القرآن الكريم ضرب ببعض قواعد النحو عرض الجدار. الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه وغير الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه ضربوا ببعض قواعد النحو عرض الجدار. ثم ماذا؟ أما إذا أردتم أن تستخدموا المنطق الفرعوني، ما هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين، فاعلموا أنه ما هو إلا منطق فرعوني. فمن اعترض على خلفاء الله وعلى بيانه وتلكؤه لم يفعله أحد من الصالحين أبدا، بل هو منطق فرعوني نطق به الله وبينه على لسان فرعون. كيف وصف كلام عيسى أنه ما هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين أو يبين. وإذا كنتم بهذا المستوى إذن قولوا أن قانون معرفة الحجة يكون بقواعد سيبويه، واتركوا قانون الله الذي جعل من النص قانونا لمعرفة حججه، وجعل من العلم قانونا لمعرفة حججه، وجعل دعوته الناس إلى حاكمية الله قانونا لمعرفة حججه.
كما صرح بذلك القرآن الكريم. اللغة بعبارة مختصرة كما يقول الدكتور إبراهيم أنيس نظام عرفي لرموز صوتية يستغلها الناس في الاتصال بعضهم ببعض، والإنسان يكتسب لغته من المجتمع. يعني إذا كنتم تتوقعون أن ميزان معرفة الإمام هو بالتمنطق وعوج اللسان وما شابه، إذن اتخذوا من خطباء المسجد الحرام في مكة فهم أفصح منكم لسانا بهذا المعنى، هم أفصح منكم. وإجادة لقواعد النحو اللي وضعها سيبويه تلميذ حماد بن سلمة السني الهوى المتنكر لمحمد وآل محمد وولايتهم. إذا كنتم تقتدون بسيبويه مع أنه منهجه هذا المنهج، وكل من تعرض إلى سيرة سيبويه يعرف من هو أساتذته ويعرف المناظرة بينه وبين الكسائي في القضايا الزنبورية وقضايا ألف ليلة وليلة، وكيف كانوا يتنادمون مع هارون الرشيد، وكيف كان الكسائي بالذات وسيرته الخبيثة هي أولى أن توصف بالصبيانية والولدنات. يا سيد حسن نصر الله، أمثال هؤلاء اللي تضعونهم اليوم كميزان تقيمون به آل محمد هم أولى أن يوصفون بالحركات الصبيانية والولدنات، لأن الكسائي كما يترجم له السيد الخوئي رضوان الله تعالى عليه يقول كان معروفا إتيان الغلمان نستجير بالله، يعني الداء اللي ابتلي به قوم لوط. هذا الكسائي، وهذه سيرة سيبويه، وهاي منادمتهم لهارون الرشيد، وهاي العركة على المسائل الزنبورية وما شابه، هذا اللي تتقيمون آل محمد اليوم بهاي المسائل وهذه السفاسف. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. هل خالف القرآن قواعد اللغة أو قواعد النحو بتعبير أصح؟ نعم، أحيانا كثيرة ضرب بها عرض الجدار. قواعد النحو يا إخوان يا سادة يا مشاهدين قواعد وضعية بشرية، غير معني بها الإمام المعصوم. الإمام المعصوم فقط معني أن يبين ما يريد، وهذا يكفي الإمام المعصوم. اللي أزيد عن هذا فضول، هذا علم. الأكثر من هذا لا يضر من جهله ولا يعرف من تعلمه، كما وصف رسول الله علم العربية وعلم الأنساب. بل حتى أن موقع رسمي للسيد السيستاني يجيب فيه مركز الأبحاث العقائدية، يسألهم أحد السائلين عن مخالفة الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه، صلوات الله وسلامه عليه في الرواية المعروفة، وكيف صحح له أحد السائلين: سيدي لو نظرت في هذا لما قرأ ولقد نادانا نوح، ولقد نادانا نوح، عفوا ولقد نادانا نوحا، قرأها الإمام الصادق كما في نص الرواية في المستدرك للعلامة النوري. فصحح له السائل محمد بن مسلم، قال له سيدي نوح، لأن باعتبار فاعل، ثم قال له لو نظرت في هذا أعني العربية، فأجابه الإمام الصادق: دعني من سهككم. هذه السهك يعني الراحة الكريهة النتنة، هذا فضول، هذا لا يضر آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أن لا يستعملوا أمثال هذه السفاسف وهذه الأمور اللي ما ترفع من شأنهم، كما يزعم البعض اليوم أن الإمام أمير المؤمنين هو من أسس علم النحو. علي أكبر من هذا، يا من تعتقدون أن هذه تضيف كرامة لعلي عليه السلام. علي أكبر من أن يكون قد أسس علما وضعيا ليقع بيد الآخرين فيما بعد، بيد الأخفش وسيبويه وما شابه، ثم يحاكموا به ألسنة العرب البقية ويتجاهلوا للبقية. نعم، آل محمد خالفوا قواعد اللغة وضربوا بها أحيانا كثيرة عرض الجدار، وهذا نص كلام مركز الدراسات التخصصية كيف يجيب السائلين. يقول: النحو علم ابتدعه أبو الأسود الدؤلي. إذن هو علم مبتدع، علم بشري وضعي. بعد ثم يقولون: واختلف النحويين فيما بينهم في كثير من المسائل، ولذلك ظهرت مدرسة الكوفة ومدرسة البصرة ومدرسة بغداد، وأهل البيت هم أفصح الناس. فما ظنه السائل يعني محمد بن مسلم من أن الإمام في الموضع اللي سئل عنه أو الذي سئل عنه لم يراعي قواعد النحو، وهو ما دعاه إلى تصحيح قول الإمام، هذا الظن لا اعتبار به ولا قيمة له، فالإمام لا يخضع لقواعد مبتكرة
وقع فيها الاختلاف بين الناس، بل يجري كلامه على نهج الفطرة العربية، ولذلك لم يرتضي الإمام تصحيح الراوي، فمعرفة الإمام بالعربية أعلى وأجل، إلى أن يقول: والقول لمركز الدراسات التابع للسيد السيستاني: وقد روي عن الإمام الصادق: أصحاب العربية يحرفون الكلم عن مواضعه، أو من انهمك في طلب النحو سلب الخشوع. هذا رد. أنت مو تقول نرجع للمتخصصين؟ هذا متخصص ومرجع من مراجع الشيعة يقول: لا يمكن أو لا قيمة أن يقيم إمام من آل محمد بقواعد وضعية بشرية مختلف فيها من قبل من أسسها. فكيف خطر في بالك أن تقيم إمام من آل محمد؟ تكسرت عظام سيبويه، أخذتك الغيرة على سيبويه، ولم تأخذك الغيرة على عشرات روايات آل محمد التي انطبقت على هذا الرجل اسما وصفة ومسكنا، بل حتى على صفات الجسدية من رأسه إلى أخمص قدمه. يا ريت تأخذكم الغيرة على وصية رسول الله التي وعدكم محمد أن لا يدعيها مدعي باطل، ووصفها أنها كتاب عاصم من الضلال. وحاشا أحمد لو لم يكن صادقا كيف يدعي كتابا وصفه رسول الله أنه عاصم لأمته من الضلال لمن تمسك به؟ ومنذ متى احتج مدعي باطل بوصية نبي من الأنبياء؟ منذ آدم إلى يوم الناس هذا. فلماذا تشككون بأحمد وهو احتج بنص، بل بنص الكتاب العاصم لأمة محمد من الضلال؟ حسبي الله ونعم الوكيل. أما مخالفة القرآن لقواعد اللغة فسأعرض فقط مثالين. هم يقولون في قواعد النحو المعطوف يتبع المعطوف عليه، من ناحية الإعراب يتبعه. إذن تعالوا نقرأ قول الله تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله، إلى آخر الآية. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون. أوليس المفروض تكون الصابئين وفق قواعد النحو؟ فلماذا خالف القرآن قواعد النحو؟ هل تعطون حجة بيد المسيحيين بيد النصارى يطعنون بالقرآن وأنه ليس منزل من قبل الله لأنه خالف قواعد سيبويه؟ يعقل هذا؟ أمر آخر في القرآن الكريم يقول الله تبارك وتعالى: وقطعناهم 12 أسباطا. لماذا لم يقل سبطا كما في قواعد النحو؟ من أن تمييز الأعداد من 11 إلى 99 لابد أن يكون مفرد منصوب. القرآن لم يجعله مفردا. هل تسلمون وهل تعطون حجة بيد النصارى يتهمون كتاب ربكم لأنه خالف قواعد سيبويه؟ من الحجة على من؟ سيبويه حجة على الله وعلى كتابه وعلى خلفائه أم العكس؟ ما أعرف كيف صدرت منك. حسبي الله ونعم الوكيل. هل التزم الشعراء بقواعد النحو؟ كلا. هل التزم القراء 10 بقواعد النحو؟ في تفسير الواحدي، تفسير الوسيط، الجزء الثالث صفحة 249 يقول: قرأ عاصم: وكذلك ننجي المؤمنين، قرأها نجي المؤمنين مشددة الجيم. ثم يقول الواحدي: وجميع النحويين حكموا على هذه القراءة بالغلط وأنها لحن. أنتم وعدكم الآن وتفتون الناس أن القراءات 7 كلها متواترة وكلها نزل بها الله أو نزل بها جبرائيل عفوا على صدر محمد صلى الله عليه وآله. وهؤلاء القراء جاي يخالفون قواعد النحو، مو الشعراء يخالفون قواعد النحو كما يروي الآن مثلا روى البغدادي أن عبد الله بن إسحاق الحضرمي اعترض على الفرزدق من كبار الشيعة، وكان شعر له في ولاء آل محمد صلوات الله وسلامه عليه: وعض زمان يا ابن مروان ما به من المال إلا مسحة أو مجلف. قال له يعني الحضرمي سأل الفرزدق: بما رفعت أو مجلف؟ قال: بما يسوءك وينوءك علينا أن نقول وعليكم أن تتأولوا. يعني بتعبيرنا اليوم بالعراق: روح طق راسك ب100 حائط، أنا اللي علي جاي أقوله وأنت شو ما تتأول تأول. بما يسوءك وينوءك. للقرآن التزم بقواعد النحو تماما، ولا محمد وآل محمد الماضين قدسوها واعترفوا بها من ألفها إلى يائها، ولا الشعراء اللي هم مادة علم النحو وقواعده التزموا بها، ولا القراء 7 المقدسين في نظر البعض التزموا بها. يعني فقط
تطالبون سيد أحمد الحسن كن يراعيها من ألفها إلى ياءها، وإلا فدعوته باطلة لأن عظام سيبويه تكسرت. وعظام سيبويه قبله قد كسرها مدرسة الكوفة ومدرسة بغداد ومدرسة مصر والمدرسة الحديثة، متكسر وتبربدت عظامه من ذاك الوقت. لماذا يحاكم الإمام من آل محمد اليوم بهذه السفاسف، ثم تقولون أن أحمد الحسن يفتح دكان؟ أو من يستخدم هذه السفاسف لإضلال الناس هو من يكون أولى بهذا الوصف. إذن قواعد اللغة باختصار أو قواعد النحو إخوة الكرام ما هي إلا قواعد وضعية استقرائية مختلف بها، لا يوزن بها كلام الله ولا يوزن بها كلام خلفائه، وهذا نص علماء الشيعة العاملين، بل حتى أمثال كما قرأت لكم الآن مركز الأبحاث العقائدية وغيره كالشيخ المفيد يقول هاي المهن والحرف وما شابه مو بها يعرف خلفاء الله. يعرف خلفاء الله كما يقول الشيخ المفيد السمة للمذهب بالإمامة ووصف الفريق بالشيعة الإمامية هو علم على من دان بوجوب الإمامة وأوجب النص الجلي والعصمة. الإمام يعرف بالنص لأنه العصمة كما يقول الإمام زين العابدين لا يكون الإمام منا إلا معصوما، والعصمة ليست بأمر بادي في ظاهر الخلقة أو اللسان حتى يعرف بها. العصمة أمر باطني، أمر مخفي علينا، إذن ما يكشف عن العصمة هو النص، ولذلك الإمام يعرف بالنص. بهذا يقول الشيخ المفيد أوجبنا النص الجلي. ويقول الشيخ الطوسي الإمام لا يعلم أنه إمام إلا بنص نبي عليه، فإذا نص عليه النبي جاز أن يظهر الله على يديه علما معجزا. الإمام يعرف إذن بالنص، الإمام إذن يعرف بالعلم الذي يعجز به الآخرين، مو الإمام يعرف بقواعد سيبويه. لم يقل هذا الطوسي ولا الصدوق ولا المفيد ولا حتى علماء الشيعة اليوم الحاليين. لكن هذه العقائد المبتدعة من وين خرجت الآن ما أعرف. كيف يسمح إنسان لنفسه أن يقيم إماما من آل محمد بقواعد رجل حتى ما شهد بالولاء لمحمد وآل محمد أمثال سيبويه، قواعد وضعية مختلف بها. هل سيبويه يوزن بآل محمد أم آل محمد يقيمهم سيبويه؟ ما هذه المصيبة التي أوقعكم بها هؤلاء أيها الناس؟ أيضا العلامة الحلي في كتابه الباب 11 يقول الإمام يجب أن يكون منصوص. الإمام يعرف بالنص. يجي المقداد السيوري يقول هذا ما اختصت وأجمع عليه علماء الشيعة. الإمام يعرف بالنص، الإمام يعرف بالعلم، الإمام يعرف بهذا القانون الإلهي الذي خص الله به خلفائه في أرضه. إني جاعل في الأرض خليفة، علم آدم الأسماء كلها. النص والعلم هما الركنان اللذين ما إن اجتمعا في شخص إلا وكان خليفة لله في أرضه. وأحمد الحسن احتج بهذا، احتج بوصية محمد صلى الله عليه وآله وبعشرات الروايات اللي ذكرتها باسمه وصفته وعلمه ومسكنه، واحتج بمن؟ بالعلم. حسن نصر الله يقول أحمد الحسن ليس عنده شيء، كتاب العبد الصالح فيه أرقى معارف التوحيد والمعرفة الإلهية. رحلة موسى إلى مجمع البحرين، إحكام قصة متشابهة احتار فيها علماء الشيعة والسنة، كيف أن موسى وهو نبي من أولي العزم يتعلم من عبد صالح، البعض يقول هو نبي الله الخضر، وكيف يتعلم نبي من أولي العزم من نبي ليس من أولي العزم، مع أن الثاني أعلى من الأول، يعني أولي العزم أرقى مرتبة. لاحظوا الإحكام في هذا. شيء من تفسير الفاتحة أم القرآن، كتاب التوحيد وبيان عقيدة اللاهوت لدى علماء المسلمين جميعا وعلماء اليهود والنصارى، وإحكام وبيان الحق في هذا الكتاب، كتاب المتشابهات أحكم فيه ما تشابه على الناس، ومسائل تعرض فيه لإحكام بعض الآيات المتشابهة في القرآن والتوراة والإنجيل. إضاءات من دعوات المرسلين، استعرض فيه شيء من سيرة جده محمد وباقي خلفاء الله في أرضه أو نماذج منهم. كتاب العجل بجزئين أيضا. الجواب
المنير عبر الأثير مئات الأسئلة التي بعث بها المسلمون الشيعة والسنة، بل اليهود، بل المسيحيين، بل حتى ملحدين وحتى بوذيين، ويجيب أحمد الحسن كل بكتابه، حتى جمع. هذا فقط 3 أجزاء، هناك 3 أجزاء أخرى لكني أتيت بهذه الكتب على عجالة. كتاب شرائع الإسلام فيه مسائل الحلال والحرام بما هو دين الله الحق، وليس فيها أحوط أظهر وما شابه، بل هي أحكام الإمام المهدي كما يبينها رسوله ووصيه السيد أحمد الحسن عليه السلام. كتاب وهم الإلحاد اللي صدر قبل أيام وفترة بسيطة، وهو عبارة عن مناظرة بين أصحاب أو بين صاحب الدين الحقيقي وبين أكبر علماء الأرض على مستوى الفيزياء الكونية برئاسة ستيفن هوكينج، أو الأحياء التطورية برئاسة دوكنز، وباقي علماء الإلحاد الذين يطبلون ويعربدون واجتاحوا مكاتبنا واجتاحوا شبابنا وجامعاتنا في الوطن العربي وخارج الوطن العربي، وكيف أنهم حكموا على الدين من ألفه إلى يائه بالغلط، لأن ما يقدم من أجوبة من قبل من يسمون أنفسهم علماء ما هي إلا مدعاة إلى السخرية من قبل الطرف الآخر. فكيف تصدى أحمد الحسن وأثبت وجود الله حتى وفق أحدث النظريات الكونية اليوم؟ أيعقل؟ ولا زال هناك كتب أخرى ومصادر أخرى وإصدارات أخرى للسيد أحمد الحسن، وهذه نماذج أيضا من إصدارات أنصاره، حوار قصصي مبسط في الدعوة اليمانية للشيخ عبد العالي المنصوري، وأيضا جامع الأدلة للدكتور عبد الرزاق الديراوي، الوصية والوصي للشيخ ناظم العقيلي، المعترضون على خلفاء الله لعلاء السالم. هذه نماذج أيضا، والإصدارات بلغت 200. السيد حسن نصر الله يقول أحمد الحسن ليس عنده علم لا شيء. إذن على الإنصاف العفا في أرض بيروت، على الإنصاف العفا، وعلى العقول السليمة إن قبلت بها كذا منطق العفا في أرض لبنان اللي لا زالت تحوي شيعة طيبين لآل محمد، اللي أريد أختم بالكلمة معهم أخيرا. إليكم أتوجه الآن، أنتم في خضم هذه المعركة التي انطلق بها يماني آل محمد تجاه السفياني والسفيانيين، والتي يدعو فيها اليوم يماني آل محمد المسلمين جميعا وخصوصا شيعة أهل البيت للالتفاف تحت راية الحق المهدوية. أنتم أولى أن تلبوا نداء وصي ورسول الإمام المهدي أحمد، الذي ذكره جده رسول الله صلى الله عليه وآله في وصيته، وذكره آباؤه الطاهرون بعشرات الروايات التي بينت اسمه ونسبه ومسكنه. وقال لكم أمير المؤمنين أنه يخرج رجل قبل المهدي من أهل بيته بالمشرق يحمل السيف على عاتقه 8 أشهر. وقال لكم الإمام الباقر أن هذا الرجل المشرقي إن لله تعالى كنزا بالطالقان ليس بذهب ولا فضة، 12,000 بخراسان شعارهم أحمد أحمد. قال لكم الإمام الصادق أن أحمد هذا هو من يلي أمر الإمام. وقال لكم رسول الله صلى الله عليه وآله أن أحمد هذا هو ابن الإمام، وهو أول مقرب إليه، وهو أول مؤمن به. وقال لكم الإمام الباقر ما أشكل عليكم شيء فلا يشكلن عليكم عهد نبي الله، يعني وصيته، وقد جاءكم أحمد محتجا بالوصية اليوم. جاءكم من المكان الذي قال عنه أمير المؤمنين لما سئل عن المقربين وقال ألا وإن أولهم من البصرة، جاءكم أحمد الحسن من البصرة. جاءكم وهو الغائر العينين المشرف الحاجبين العريض ما بين المنكبين، في خده الأيمن أثر وفي رأسه حزاز. وتعلمون أن هذا الوصف هو ليس وصفا للإمام المهدي، لأن الرواية تقول هو شبيه موسى بن عمران، والإمام المهدي شبيه رسول الله، وهو أبيض اللون وليس أسمر اللون، وهو متوسط الطول، وهو أزج الحاجبين وليس مشرف الحاجبين. جاء لكم وهو داعيا إلى الله بالعلم الذي قال لكم الإمام الصادق سلوه عن العظائم التي يجيب فيها مثله. إذن أحمد الحسن احتج بقانون الله في خلفائه، احتج بروايات محمد وآل محمد التي ذكرت حتى وصفه
وشمائله. واحتج أحمد الحسن بعشرات الروايات هذه، واحتج بوصية جده التي لا يدعيها مدعي باطل، احتج بآلاف الرؤى الصادقة التي يرى فيها العراقي والإيراني والسوري واللبناني والمصري والجزائري والمغربي والعربي وغير العربي الأوروبي الأسترالي. الآن أنصار الإمام المهدي في كل بقاع العالم، كل واحد منهم يشهد أنه هذا يقول رأيت محمد، ذاك يقول رأيت عليا، رأيت فاطمة، ثالث يقول وهكذا، رأيت موسى، رأينا عيسى، رأينا إبراهيم، رأينا حتى جبرائيل. وكل هذه الرؤى الصادقة التي تجمع الشيعي والسني واليهودي والبوذي والنصراني كلها اجتمعت وتؤيد هذا الرجل. ولذلك أتباعه من الشيعة، من السنة، من اليهود، من النصارى، من البوذيين، بل حتى من الملحدين. إذن أحمد الحسن يشهد له ربه، يشهد له محمد وآل محمد آباؤه، تشهد له وصية جده، تشهد له علومه التي بثها في الناس في الدفاع عن ربه ودينه وخلفائه. كل هذا وليس بنظركم لم يقدم أحمد الحسن شيء. إذن ماذا بقي إن كذبتم كل هذا؟ إذن أيها الشيعة الطيبون في لبنان، أنتم مدعوون لنصرة الإمام المهدي ونصرة يمانيه الموعود. وها هي أبواق حروب السفيان قد أطلقت، وها هي مناشيره تحز على الهوية كما تعرفون، وها هو يهدد بهدم مراقد أئمتنا في النجف وكربلاء. وأيضا ها هو يماني آل محمد صلوات الله وسلامه عليه يمد يده إليكم جميعا ويدعوكم للالتفاف حول راية الحق المهدوية. إذا دققوا وابحثوا واقرأوا كتبه قبل فوات الأوان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين الأئمة والمهديين وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.